خلينا نكون متفقين انك تكون بتقرأ ده شيء مفروغ منه، ومش هتكلم على اهمية القراءة لانك اكيد عارفها، ولاني في حاجة تانية اهم من اهمية القراءة. لانك بكل بساطة لو مقتنع بالقراءة تماما وباهمية القراءة تماما بس بدأت قراءة بالكتاب الغلط، انت ممكن حرفيا تكره القراءة تماما. لان في دلوقتي حرفيا عشرات الالاف من الكتب والاف الكتاب، يا ترى انهي كتاب فيهم الكويس؟ يا ترى انهي كتاب فيهم اللي هبتدي قراءة بيه؟ يا ترى في كتب كويسة وفي كتب سيئة؟ هل في كتب سيئة فعلا؟ ويا ترى الكتاب اللي واخد تقييم عالي على المواقع المشهورة زي جود ريدز، هل الكتاب ده فعلا يستحق القراءة؟ ام صاحب الكتاب بس كان شاطر ومسوق له كويس؟ عشان كده يا صديقي العزيز قررت اعمل بوك تير ليس، واستغربت ان مفيش ولا صانع محتوى عربي بيتكلم عن القراءة عامل بوك تير ليس. التقييم، اعلى تقييم هو التقييم اس، وهو كتاب مفيد جدا جدا، كتاب مفيد من اوله لاخره، كتاب حاول ان انت تقراه بتمعن، كتاب حاول انت ترجع له من وقت للتاني. ده اعلى تقييم في التصنيف، ودي الكتب اللي انصحك تقراها وبشده. التقييم الثاني هو تقييم A، كتاب فيه معلومات مهمه وفيه معلومات مفيده، لكن ممكن يكون طويل شويه، ممكن يكون مستوى الشرح بتاعه كلماته صعبه شويه، ممكن يكون فيه بعض الحشو قليلا. فكتاب حاول ان انت تقراه، بس الاهم الكتب اللي قلنا عليها في الفئة S. الفئة B هي كتب مفيدة، كتب فيها بعض الفوائد لكن مع الأسف فيها حشو كتير. كتب أحيانا بتكون طويلة، أحيانا بتكون أفكارها مش مترتبة بالشكل الصحيح، أحيانا بيكون الكاتب عمال بيزيد ويعيد في نفس الفكرة. فكتب أنصحك إن أنت تسمع لها ملخص أو تشوف فيديو يشرحها أفضل من إن أنت تقرأها. كتب الفئة C هي كتب حرفيا عبارة عن حشو، انت بتقرأ حشو وجوه الحشو ده فيه كلمتين صغيرين هم الفايدة. فأنصحك ان انت يا اما متقرأش الكتب دي ولا ليك علاقة بها اطلاقا، او ممكن تسمع لها وانت بتعمل حاجة، بتمارس رياضة، بتجري، بتعمل حاجة معينة، تحطها في ودانك وتسمع تلخيص ليها او تسمع كتاب صوتي لهذا الكتاب مش اكتر. اخر فئة معانا هي الفئة دي، واعتقد واضح من الاسم انت هتعمل فيها ايه. الفئة دي تبعد عنها تماما، ممكن فيها فائدة وحيدة بس، هي تتعلم منها ازاي الكاتب قدر يسوق للكتب دي وتتباع وتوصل لنا عشان تكون معايا دلوقتي، بس مفيهاش اي فايدة. كل اللي عليك ان انت ترميها في قبل ما نبدأ البوك تير ليست حبيت انوه ان كل التقييمات اللي هتكون في الفيديو دوت ان شاء الله هتكون من تقييمي الشخصي انا فقط، ومن تجربتي الشخصية ومن قراءاتي لهذه الكتب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اهلا بكم في اتوميك كايزن. انا احمد جمال. يلا بينا نبدأ البوك تير ليست اللي من خلالها ان شاء الله هتعرف ايه الكتب اللي لازم تقراها وايه الكتب اللي حاول تبعد عنها او ما تقراهاش، لانها ممكن تكرهك في القراءة تماما وممكن تضيع وقتك على الفاضي. يلا بينا نبدأ التقييم. معانا أول كتاب جولز أو الأهداف لبرايان تريسي. كتاب قرأته يعني منذ فترة، هو كتاب رائع لكل حاجة، بس مشكلته إنه هو بيعيد ويزيد زي إحنا بنقول كده عندنا بالمصري، كتاب بيعيد ويزيد في نفس الفكرة، فكرة الأهداف ديت. يعني هي ممكن يكون الكتاب في 20 صفحة مثلا، فممكن تشوف له ملخص. الكتاب ده كتاب الأهداف، كنت شوف له ملخص. فانا اعتقد انه هو هيعلمك لو انت ما بتعرفش تكتب اهداف، هيعلمك ازاي تكتب اهداف واهميه كتابه اهداف، ودي حاجه فعلا مهمه. فاعتقد انت ممكن تشوف له ملخص، انه كتاب طويل وبيعيد ويزيد نفس الفكره. تاني حاجه كتاب اغنى رجل في بابل. قرات الكتاب ده من فتره والصراحه عجبني. هو ميزه الكتاب ده انه هو بيحكي لك ازاي تدخر اموالك والحرية المالية، ويفهمك الإدارة الصحيحة للأموال، بس في طريقة قصة، في طريقة رواية، في طريقة أحداث تدور داخل قصة. فبيوصل لك المعلومة بالستوري تيلينج زي ما بيقولوا. فأعتقد كتاب رائع، حاول ان انت تقرأ هذا الكتاب. كتاب كويس الصراحة، يعني أنا بالنسبة لي ده أفضل كتاب قرأته عن إدارة الأمور المالية، فهو كتاب رائع. كتاب العادات السبع للناس الأكثر فعالية، ومفيش تقييم أو مفيش حاجة هتخش عليها نصيحة بتقولك اقرأ كتاب معين غير لما هتلاقي كتاب العادات السبع للناس الأكثر فعالية من ضمنهم، من أفضل 5 كتب في أي تقييم في أي حاجة.
هو بيناقش افضل 7 عادات من خلالهم تقدر تغير حياتك للافضل بصورة كويسة وبصورة يعني مستوى كلمات مناسب لأي قارئ وأفكار. بس أنا مشكلتي الوحيدة مع الكتاب ده إن معظم القصص اللي فيه ومعظم الأفكار اللي فيه جاية من كاتب أجنبي اللي هو ستيفن آر كوفي. فشوية في شوية قصص كده وشوية حاجات يعني ممكن ما مش ظريفة يعني، أو حاجات بقى في أمريكا وكده. يعني ممكن كتاب كويس فحاول إن أنت تقرأه، لكن لا مش زي الناس بتقول. في ناس تقول ده أعظم كتاب في التاريخ وكده، لا إطلاقا. يعني كتاب كويس حاول إن أنت تقرأه. طيب معانا بعد كده كتاب كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر في الناس، ديل كارنيجي. الكتاب ده يا جماعة الخير بصراحة ده تقريبا رابع أو خامس كتاب قرأته. الكتاب ده الصراحة يعني غير مفهومي تغيير كبير قوي عن العلاقات، وازاي تكون شخص محبوب، وازاي الناس تحبك، وازاي تكون مؤثر، ويعني ايه دافع بشري، وايه الدافع البشرية، وايه هو اعمق دافع بشري. والله من اكثر الكتب اللي انا قرأتها واستفدت بيها فعلا، وحتى انا قرأته اكثر من مرة. كتاب رائع الصراحة. الكتاب ده في الأصل كان بيقولوا إن هو كان تقريبا 5000 صفحة أو 10000 صفحة، وتلخصوا في الآخر ل 250 صفحة تقريبا على ما أتذكر يعني. فشوف بقى أنت عصارة إن ديل كارنيجي ده قابل تقريبا عشان يكتب الكتاب ده قابل أكتر من آلاف الأشخاص اللي ناجحين في إدارة العلاقات، وقدر يكتب أفكارهم يلخصها في الكتاب ده. فأنا أتوقع الكتاب ده أنا بالنسبة لي يعني ده من الكتب اللي كتبها أجانب القليلة قوي اللي عجبتني. فالكتاب ده رائع الصراحة، أحطه في اس. حاول أو لازم تقرأ الكتاب ده. كتاب 5 تقابلهم في الجنة لميتش ألبوم. دي رواية رائعة جدا شيقة، أحداثها كويسة، مفيهاش حشو زي بعض الروايات. الكاتب بيطرح الأفكار بتاعته وبيتكلم على قصة إني بيناقش قصة إن مش كل حاجة هتحصل لك في الحياة حتى على هيئة شر فهي شر، ممكن تكون خير. وهتفهم كده إمتى؟ هتفهم كده إن شاء الله في الحياة بقى الثانية في الجنة. لما نخش الجنة هتبتدي تتضح لك الصورة. ميتش قال لهم صراحة أبدع، من الكتاب اللي أنا بحب أقرأ لهم. فأعتقد دوت كرواية فهي رواية جميلة. لو أنت عايز يعني أنت كتب تنمية أو تطوير الذات زهقت منه وعايز تفصل برواية مفيدة برضو فيها عبرة وفيها فايدة كبيرة، فأنا أنصحك برواية 5 تقابلهم في الجنة. والله مش عارف أحطها فين، بس لو أنت شخص بتحب الروايات هتكون دي بالنسبة لك فئة اس. فكتاب رائع صراحة وليس مجرد رواية. لغات الحب ال5 ده برضو من الكتب الرائعة جدا، قرأتها واستفدت منها كتير في ازاي ان انت تدير علاقتك بالشريك حياتك بالطرف الاخر، ازاي ان انت تفهم طريقة تفكيره، لان الرجل يفكر بطريقة تفكير غير المرأة. زائد ان هو بيشرح 5 لغات للحب، طريقة ناس بتعبر عن حبها، كل واحد بيعبر عن حبه بطريقة معينة. ناس بتعبر باللمس، ناس بتعبر بتقديم الخدمات، ناس بتعبر بالكلام واكتشفت ان انا من ضمن الناس دي. والله كتاب كويس، كتاب حلو قوي وخفيف، مش دسم كده وكلماته صعبة ومصطلحاته رخمة، لا يعني اعتقد ان هو كتاب خفيف وكمان ترجمته ظريفة. يعني انا قرأته بالانجليش وبالعربي بس ظريف حتى بالعربي يعني مش سيء. فهنقول عليه ان هو ممكن في الفئة اس او هنا في الفئة ايه. كتاب حاول ان انت تقرأه. ايقظ قواك الخفية لأنتوني روبنز، تنمية بشرية بحتة. انا كان احمد الشقيري نصح بالكتاب دوت في كتاب 40 فقرأته. انا محبش عامة كتب التنمية البشرية دي اطلاقا، قلت اقرأ الكتاب دوت وخلاص. وفعلا كان في بعض الفوائد في بعض القصص او بعض الامثلة الحلوة قوي، يعني ما لقيتهاش مكتوبة في اي كتاب تاني. وكتاب بس مشكلته ان هو طويل قوي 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 700 صفحة. فاعتقد ان انت ممكن تشوف له ملخص. يعني لو شفت له ملخص كده لخص لك 700 صفحة دول في سمعت مثلا ملخص نص ساعة، هيكون كتاب ظريف. كتاب شوربة الدجاج، تشيكن سوب
كتاب رائع صراحة، في قصص كتيرة. لو انت من الاشخاص اللي بتحب دايما تقول قصص تستشهد بيها على معنى معين او عبرة معينة عايز تحكيها، فالكتاب ده فيه قصص حقيقية على لسان الكاتب يقول ان كلها حصلت بيستشهد بيها. فاعتقد ان انت ممكن تقرأ الكتاب ده، فيه قصص جميلة الصراحة، خاصة لو انت شخص بتتعامل مع جمهور كتير، مدرس مثلا، محاضر في الجامعة، بتتعامل مع جمهور كتير وعايز يكون عندك قصص مثيرة للانتباه وظريفة، فاقرأ كتاب تشيكن سوب. ممكن احطه كمان هنا قبل دول كلهم، برضو صراحة من اروع الكتب اللي انا قرأتها. كتاب مزرعة الحيوان، وهنا سأسكت كثيرا. يعني لو قعدت اتكلم من هنا لبكرة عن قيمة الكتاب دوت والأفكار العميقة اللي بنعيشها الكتاب دوت، وقد إيه الكتاب دوت تخطى حدود الزمان والمكان. كتاب فيه غصب عنك وانت بتقرأه هتلاقي دماغك بتفكر في حاجات بتحصل في وقتنا الحالي الكاتب كان كاتبها من سنين مضت. فجورج أورويل أبدع الصراحة، ليس مجرد رواية. الكتاب ده حرفيا من أهم الكتب اللي انت لازم تقرأها، كتاب مزرعة الحيوان لجورج أورويل. أنا أحطه على رأس قائمة اس حتى الآن. كتاب الرزق لفضيلة الشيخ محمد متولي الشعراوي، كتاب رائع، بيتكلم وبيشرح فلسفة الرزق، يعني ايه رزق، انواع الرزق. اللي عجبني في الكتاب ان هو صغير مش كبير، فانت ممكن تخلصه جلسة واحدة، تقريبا 130 صفحة الكتاب. زائد ان هو لو محتاج تقرأ كتاب واحد عن الرزق فقط وتفهم كل حاجة عن الرزق، فانصحك انت تقرأ الكتاب دوت. كتاب رائع الصراحة جدا جدا، وهيوسع فكرك وهيوسع فهمك لموضوع الرزق، فأنصحك تقرأ الكتاب ده، حطه الفاس. كتاب الخيميائي باولو كويلو أو باولو كويلو، يعني طبعا ممكن بعض الحاجات بنطقها غلط يا جماعة، بس اوكي مشوها باولو كويلو. طيب باولو كويلو الخيميائي طبعا ليه، هو كاتب بيكتب روايات كتير. أعتقد كاتب ده على ما أتذكر من أمريكا اللاتينية، يعني تقريبا برازيلي أو أرجنتيني. عنده كتابات رائعة الصراحة. أنا قرأت له الخيميائي وقرأت له تقريبا رواية ثانية. هو ميزته أسلوبه بسيط في الطرح والسرد، وبيتسلسل بالأفكار بطريقة كويسة، يعني بيرتب الأفكار صح. الخيميائي الكتاب بيحكي عن أن السعادة ليست في الوصول إلى الهدف أو الوصول إلى النجاح، ولكن السعادة في أثناء رحلة النجاح. فبعد ما الشخص اللي في الكتاب دوت بيروح يوصل للحاجة اللي هو بيدور عليها، بيكتشف ان سعادته كانت في الناس اللي قابلهم اثناء الرحلة، وسعادته كانت في المواقف اللي حصلت له اثناء الرحلة، وان هو عاش الرحلة دي نفسها. فانا هحط الرواية دي، هي رواية لكن فيها عبر وفيها فوائد كتير. انا هحطها هنا من ضمن الكتب دي. يحاول انت تقرأ رواية الخيميائي الكيمست. اوكي، جورج أورويل يعود لنا من جديد برائعة من الروائع بتاعته 1984. الكتاب ده من ضمن الكتب اللي عدد صفحاتها كبير، بس مع ذلك هيشدك وممكن تخلصه في قعدة واحدة أو قعدتين من جمال وروعة الأفكار اللي بيطرحها جورج أورويل. وهتحس فعلا ده اللي يميز جورج أورويل يا جماعة. الكتاب ده مكتوب سنة 1949، لكن تنبأ بحاجات بتحصل دلوقتي. فهو حلاوة جورج أورويل في كده، معظم الكتب بتاعته هتعيشك مكتوبة في الماضي وهتعيشك فيما يحدث في الحاضر. فأنا هحط له 5 ستار وأكتر. الكتاب ده كتاب جورج أورويل دوت هحط له 5 ستار وأكتر، وهيكون مع مزرعة الحيوان. كتاب رائع جدا. نيجي للكتاب اسمه أعتقد 48 قانون للقوة، يعني في منه كذا عنوان، واسمه قوة السطو أو قانون السطو، ليه كذا عنوان يعني. وشفت ناس كتير بتشرحها على اليوتيوب، ايه أفكار السطو وازاي تبقى شخص تفهم الناس. هو كتاب بيتكلم عن الدوافع البشرية الشريرة. انتوا عارفين النفس أمارة بالسوء طبعا، وفي كل واحد فيه الحلو والوحش. ده بقى بيركز على الوحش قوي، انت ازاي تكون وحش او ازاي تفهم. انا واخده من الحتة دي، ازاي تفهم الوحاشة او تبقى عارف يعني ايه شر فتتجنبه. يعني انت لو تقرأ كتاب الهدف ده اقرأه، لكن لو انت جديد في عالم القراءة
لا أنصح بقراءة هذا الكتاب إطلاقا، لأنه هيشوه لك أفكارك، هيحسسك بأن الدنيا دي وحشة أوي، الناس كلها شريرة. فأنا الصراحة قرأت الكتاب ده ولا أنصح أحد إن هو يقرأه، أو لو هتقرأه لازم تكون قارئ واخد بقى وقايات كتير، تكون قارئ كتب كتير تانية علشان تقدر تنتقي يعني الأفكار الكويسة من الكتاب ده. فأنا هحطه من الكتب الفئة سي، ممكن تسمعه وانت بتعمل حاجة كده على الخفيف بس ما تركزش معاه قوي. كتاب محاط بالمرضى النفسيين. هو الكتاب ده من اكتر الكتب اللي كان نفسي اقراها الصراحة، وكتاب شدني العنوان بتاعه، خاصة ان انا شخص بهتم بعلم النفس جدا. قلت خليني اشوف بقى الكاتب ده هيكتب ايه وازاي هيناقش القضية ديت، انه صنف الناس ل4 اصناف: اخضر واصفر واحمر وازرق، وقال ان كل حد ليه طبعا دوافع نفسية ودوافع غريزية بتصرف من خلالها. لكن لقيته مع الأسف كتاب ملوش علاقة بالعنوان، وكتاب سطحي جدا في موضوع علم النفس، سطحي جدا، بيتكلم سطحيا عن علم النفس، وكتاب أكتر ما فيه قصص عن التنمية البشرية بس. فالصراحة أنا ما عجبنيش، أنا محبش معظم الكتب اللي بيكون مضللة زي كده، فأنا هحطه في الفئة سي، ممكن تسمعه. لكن أنت لو شخص أصلا أنت قرأت كتب كتيرة في مواضيع علم النفس، الكتاب ده مش هيقدم لك أي فائدة جديدة. والله ممكن حتى نحطه هنا، مش عارف، خليه هنا. طيب، كتاب The Secret، السر، أو رواية The Secret، فيها فايدة طبعا، لكن الفايدة كلها تتكتب في 3-4 صفحات، تتكلم عن قانون الجذب اللي هو تفاءل بالخير تجده، بس كده. فبرضو كتاب واخد overrated، يعني واخد زخم وصيت إعلامي كبير، مع إنه كتاب عادي. حتى في فترة أنا كنت بهديه لبعض الناس، بعد كده لما ابتديت أتوسع في القراءات وكده حسيت إن هو في كلام فارغ كتير أوي في الكتاب ده، فأحطه هنا. كتاب قوة العادات أو The Power of Habits. مشكلته مش مشكلته هو كله أصلا مشكلة الصراحة، كله عبارة عن مشكلة. كتاب فيه كمية رغي وحشو يا جماعة، هو عبارة عن حشو، يعني مكتوب فيه كلمتين، نفس الكتاب اللي اتكلمنا عليه التاني اللي هو قوة عقلك الباطن. فأنا مع ده بكل جدارة يستحق يكون على رأس الحاجات اللي هتترمي في الزبالة، فأنا أحطه هنا. طبعا يا جماعة مش معنى ان هو اترمى في الزبالة ان هو كله سيء، لا، ممكن يكون فيه فايدة بس الفايدة بتاعته بسيطة. يعني لو في فايدة 2% 3% تقعد تقرأ كتاب تضيع فيه وقتك عشان تاخد الفايدة بسيطة، ما تقرأ حاجة فيها فايدة 70% 60% من الكتب التانية 80% 90%. فالصراحة ده مضلل جدا جدا، ومش هنسيبه لوحده، نجيب له حاجة على طول تدفيه. معجزة الصباح. معجزة الصباح برضو من الكتب اللي فيها حشو كتير، تنمية بشرية، كلام كله أي كلام. فهو بالظبط بيقولك لما تصحى بدري هيكون عندك 3 ساعات إضافية عن الناس، هتقدر إن أنت تنجز فيهم وتغير حياتك، بس كده. تقرأش الكتاب ده، عايز تشوف الملخص، أنا قلت الملخص أهو دلوقتي. فأنا هحطه يعني ده أسوأ منه، فأحطه هنا. طيب، نظرية الفستق للكاتب السعودي أعتقد فهد الأحمدي أو فهد عامر. طيب، كتاب رائع، ودي نوعية الكتب اللي أنا بفضلها، اللي هي بتكون مقتطفات من جوانب الحياة كلها، بيتكلم عن كل جانب من جوانب الحياة شوية. نظرية الفستق هي من الآخر إن حاجة بسيطة قد كده ممكن تغير حياتك تماما، حاجة أنت مش عاملها أي اعتبار. فالصراحة الكتاب ده رائع وألهمني بأفكار كتير، يعني حلو لما يكون الكتاب الكاتبه عربي وجاي من طابع وثقافة إسلامية، بيستشهد كتير بآيات وبأحاديث عشان يثبت بعض الأمور المعينة، بيفتح أفكار وأفق في عقلك، بتلاقي في حاجات نورت في عقلك وانت تقرأ الكتاب ده. فحاول انت تقرأ نظرية الفستق، والله كتاب رائع جدا، نحطه هنا. خفيف كمان، مستو ان هو خفيف. طيب، لماذا يكذب الرجال وتبكي النساء؟ الكتاب دوت انا في حدث فيه انا فطست من الضحك الصراحة. كتاب فيه بعض الراجل او الكاتب بيحكي يعني على مواقف مستحيل الراجل يعملها ومواقف تانية مستحيل الست تعملها. فيعني هو شوية جريء شوية في الطرح بتاعه، بس كتاب خفيف وظريف ومسلي جدا، يعني حاول انت تقرأه. برضو بيناقش ان في اختلاف بين تفكير الرجل والمرأة، وفي اختلاف بين مجتمع الرجال عامة ومجتمع النساء، وهيطور مفهومك وإدارتك ويحسنها لعلاقاتك بشريك حياتك أو علاقتك بشريك حياتك.
فانا هحطه في الفئة ايه والله، يعني هو زيه زي لغات الحب كده. كويس اوي. Think and Grow Rich لنابليون هيل. برضه من ضمن الكتب اللي انا قرأتها في البداية. انا دايما في البداية كنت مركز على الامور المادية او المالية، ازاي تحسن وازاي تكون غني وازاي الكلام ده كله، وريتش داد وبور داد اللي جاي بعد شوية. كنت مركز على الكلام ده علشان أنا من الناس اللي ايديها سايبة، ف كنت مركز على الكتب دي الصراحة. بس Think and Grow Rich بيديك برضو جرعة بسيطة جدا من العلم والمعرفة، لكن كتاب كبير جدا، فأتوقع ان هو ممكن تشوف له ملخص. أنا بالنسبة لي الكتاب ده احسن منه، اغنى رجل في بابل. طيب نيجي بقى هنا القنبلة Rich Dad and Poor Dad، اللي هو برضو نفس العادات السبع الناس الأكثر فعالية. هتلاقي في أي حد بيديك تقييمات كتب بيقول لك اقرأ، لازم تقرأ، لازم ولا بد وحتما تقرأ الكتاب ده. ومع الأسف أنا شايف إن الكتاب سطحي جدا. الكتاب كبير، مش كبير يعني تقريبا 240 صفحة، لكن هو يتكتب في 20 صفحة بالظبط. بيقول لك إن أنت لازم يكون عندك أصول وتحط فلوسك في أصول، والأصول دي تدير عليك دخل بعد كده، والدخل ده ترجع تحطه في أصول تانية. وبيتكلم على النيجاتيف انكم والبوزيتيف انكم. النيجاتيف انكم وانت نايم في البيت، زي ان انت تعمل حاجة بتحط فلوسك مثلا في اسهم، او ان انت مثلا زي محتوى بتبيعه، اي حاجة بتجيب لك دخل وانت نايم في البيت. دي الفكرة اللي بيقولها الكتاب. ففي الاول انا كنت معجب بالكتاب ده جدا مع بداية قراءاتي، لكن انتوا عارفين مع القراءات الكتير الحساسية بتاعتك للمعلومة الكويسة بتزيد. بديت احس ان الكتاب ده كلام فارغ. ومؤخرا كمان ابتدى الناس تدور على روبرت كايوساكي تشوفه كان وضعه ايه قبل الكتاب دوت، لانه بيتكلم ان هو بقى غني قبل اصلا ما يعمل الكتاب دوت، وان كان عنده اب غني اللي هو ابو صديقه، واب فقير اللي هو ابوه اللي هو كان دكتور في الجامعه. فالناس اكتشفت ان هو كذاب، وده ما حصلش طبعا، وان دي كلها حاجات من وحي خياله، مع انه قايل ان الحاجات دي حقيقيه. بس الناس راحت تدور على ابوه الغني والكلام ده، وبحثوا على الاسماء والحاجات اللي هو قالها في الكتاب، ما لقوش اي حاجه من الكلام ده. واكتشفوا ان روبرت كايوساكي اشتهر اصلا وعمل الترويج دي كلها لما باع لنا الكتاب دوت. فانا هحطه في كاربش الصراحه. ممكن نشوف له انت ملخص لو انت عايز حاجه على الخفيف، بس انا بالنسبه لي هحطه في الجاربش، في الزباله. طيب بعد كده الانسان يبحث عن المعنى. الكتاب ده يا جماعه لو عايز تخش في رحلة فكرية عميقة تستفيد منها، لازم تقرأ الإنسان يبحث عن المعنى لفيكتور فرانكل. ميزة الكتاب دوت عن الكتب التانية إن الكاتب بتاعه كتب الكتاب دوت عن تجربة فعلية. الراجل ده فعلا يا جماعة فيكتور فرانكل اتحبس في السجون، أو مش عارف يسموها إيه ساعتها، كان هو كاتب اسمها في الكتاب أماكن التعذيب والحرق، حاجة زي كده، النازية. فالراجل ده اتحبس فيها. فالصراحة كتاب رائع بيوصف التجربة بتاعته وصف بيعيشك كأنك انت، وصف دقيق وشديد، وبيغير فهمك للحياة. والله بيغير فهمك للحياة، انت كده بتكون نظرتك للحياة مختلفة. فأي كتاب بتقرأه بتتأثر بيه. الكتاب ده انت بتتأثر بيه وبتعيش فيه كتير قوي بعد ما بتقرأه. فعلا تلاقي نظرتك للحياة مختلفة، وتلاقي نفسك المدة طويلة عمال تفكر بطريقة مختلفة عن طريقتك القديمة. وهي ده مش من النوعية اللي تأثر فيه بعد كده التأثير بيروح، لا ده تأثير مستمر. يعني ممكن يكون هنا يعني مع دول. الصراحة كتاب رائع. طيب بعد كده معانا الثلاثاء بصحبة موري، Tuesday with موري. طبعا ميتش ألبوم نفس الكاتب اللي كتب 5 تقابلهم في الجنة. الكاتب ده الصراحة أنا بحبه وبحترمه، كاتب بسيط وخفيف. أفكاره طبعا الرواية دوت إن بيحكي عن ميتش ألبوم دوت كان عنده دكتور في الجامعة، وبالصدفة عرف الدكتور دوت ما بين الحياة والموت، إن الدكاترة قالوا له هتموت بعد مدة زمنية. فراح ابتدى يزور دكتوره في الجامعة اللي هو موري يعني، وابتدى كل يوم ثلاثاء يروح له. ويا ترى بقى الحياة من منظور شخص على فراش الموت هتكون عاملة ازاي. برضو نفس الإنسان يبحث عن المعنى بيغير منظورك وأفكارك عن الحياة. يا جماعة كل كتاب بتقرأه بس يكون قيم فعلا، انت بترتقي بعقلك درجة أو درجتين والله.
تلبس نظارة جديدة بتشوف من خلالها العالم. والله يستاهل يكون في الفائز الصراحة. وده أنا هعمل إن شاء الله فيديو كامل عن الثلاثاء بصحبة موري. هحاول إن أنا أجيب شخص مش لازم يكون يعني على أعتاب الموت، بس شخص كبير أو في السن، وأشوف الحياة من وجهة نظره عاملة إزاي. طبعا يكون طبعا الكتاب دوت بطابع شوية الثقافة بتاعتهم اللي هي الثقافة الأمريكية الغربية. مش أنا عايز بقى أجيب الكتاب ده من منظور شخص عربي مسلم، يكون طريقة تفكيره عاملة إزاي لينا إحنا كشباب. إحنا طبعا موضوعنا مختلف، فهنحط الكتاب ده في الفائز. وبعد كده معانا كتاب سحر الترتيب. سحر الترتيب ده كل شاب عايش لوحده محتاج يقرأ الكتاب دوت. ازاي ترتب حياتك، مش بس مش عقلك، لا، بيقول ان ترتيب العقل من الاساس بيجي من ترتيب البيئة المحيطة بيك. ازاي ترتب حياتك، ازاي كل حاجة تكون منظمة بطرق طبعا فعالة وبطرق كويسة. فكاتبة يابانية اعتقد اللي كاتباه. قرأته صراحة عشان كنت محتاج ارتب حياتي انا بسبب ضغط الشغل وضغط الحاجات دي. احيانا بتلاقي الدنيا عندك مكركبة خالص، فانا هحطه هنا من الكتب اللي انت ممكن تشوف لها ملخص. كتاب ظريف خفيف، ممكن تشوف له ملخص، كتاب رائع. The Power of Now. الكتاب ده من الاخر كده لو انت شخص لسه عايش في قيود الماضي وازمات الماضي واوهام المستقبل وعايش في الاحلام الوردية، الكتاب ده يقول لك ليه تعمل كده، ليه ما تعيش الوقت اللحظة دي. اقوى حاجة في حياتك هي اللحظة اللي انت عايش فيها دلوقتي، هي دي اللي انت متحكم فيها. لا انت تعرف تغير الماضي ولا انت تعرف اصلا تتنبأ يحصل ايه في المستقبل، لان يعلم الغيب الا ربنا سبحانه وتعالى. فالكتاب ده كتاب رائع الصراحة. كتاب يعني بيقدم وجبة معرفية كويسة تخليك يعني في شوية تنمية بشرية كده خفيف، بس هو كتاب انا بالنسبة لي كتاب رائع الصراحة. هحطه ممكن هنا. اوكي، بعد كده معانا روبن شارما، نادي الخامسة صباحا. نفس اللي قلته على معجزة الصباح هقوله على نادي الخامسة صباحا، بس نادي الخامسة صباحا كان أسوأ حبتين، فحطه في الجاربج. بعد كده معانا عصر القرود، دكتور مصطفى محمود. الله يرحمك دكتور مصطفى محمود، ده من أعظم الكتاب اللي أنا بحب أقرأ لهم. كاتب طبعا عنده مجموعة كبيرة من الكتب، قرأت معظم الكتب بتاعته، لكن الكتاب ده اللي أنا جبته في القائمة هنا لأن الكتاب ده مختلف عن بقية الكتب. الكتاب ده إحنا محتاجين كلنا نقرأه. دكتور مصطفى محمود في الكتاب ده بيصف، طبعا الكتاب اتكتب من زمان تقريبا في السبعينات، فدكتور مصطفى محمود ده بيصف اللي بيحصل دلوقتي. يا جماعة اللي بيحصل في اللحظة دي، إيه اللي بيحصل دلوقتي؟ والله كأن كتاب مكتوب امبارح أو أول امبارح، مع انه الكتاب يتسم ببعض الجراء. كتاب جريء شويه على عكس دكتور مصطفى محمود. كتاب فيه كلمات جريئه، انت ممكن اول صفحتين 3 في الكتاب يصدموك ازاي دكتور مصطفى محمود بيكتب الكلام ده، بس هو فعلا كتب الكلام ده. يعني ممكن الوضع اللي هو او الكلمات اللي هو كتبها بيوصف بيها الوضع اللي احنا وصلنا له، كانت لازم نحتاج الكلمات دوت. طبعا بيناقش قضيه ايه يعني ايه شهوه ويعني ايه حب، بيناقش قضيه ان المراه بقت سلعه. فعلا مش عايز احرق كتاب، انا هحطه في الفائز الصراحه، برضو من اعظم الكتب اللي انا قراتها، ومن فتره التانية برجع اقراه، وخلصته كله في جلسه لانه فعلا كتاب قوي قوي قوي، وهيشدك ان انت تكون عايز تخلصه كله مره واحده. جزاك الله خير يا دكتور مصطفى محمود. طيب بعد كده معانا كتاب 40 احمد الشقيري. كتاب ده اول كتاب قراته، والحمد لله ان انا بدأت في الكتاب ده. الحمد لله ان انا ما روحتش قرأت كتاب من الكتب اللي تحت دي. كنت هكره القراءة ومش هكمل القراءة ابدا. فكتاب برضه بنقول ان هو بيحكي عن حياة احمد شقيري، سيرة ذاتية. هو بيتكلم عن نفسه ويعارض افكاره في طريقة 40 يوم مع قصصي، 40 يوم مع حياتي، 40 يوم مع قرآني، وبيستشهد طبعا بآيات وأحاديث، وبيشرح لك ازاي تعيش حياتك بطريقة وازاي تحسن حياتك. هو اتكلم على كلمة كايزن برضه شوف قد ايه أثر فيا. كايزن اللي هي الكلمة اليابانية اللي معناها تحسين مستمر. أحمد شقيري الصراحة من الناس اللي أنا بحبها، والكتاب بتاعه كتاب رائع. أنصح أي حد لو عايز تبدأ بكتاب، ابدأ بكتاب أحمد الشقيري، كتاب 40. الكتاب ده طبعا اديله 5 ستار الصراحة أو أكتر. تأثير المركب لدارين هاردني، كتاب رائع.
حتى في هنا فيديو كنت جايب معظم الأفكار بتاعته من كتاب التأثير المركب. ممكن تقرأه، بس هو يعني مشكلته برضه هي حتة التنمية البشرية، فيه شوية تنمية بشرية كده ملهمش لازمة. بس عامة في فكرتين في الكتاب ده عجبوني. والفكرة الأولى اللي هي نظرية 1%، التأثير التراكمي. إن 1% دي بعد سنة مش هتزيد بقى كل يوم 1%، لا، أنت لما تيجي تحسن حياتك النهاردة 1% وتيجي بكرة تحسنها 1%، هتحسن طبعا تأثير تراكمي، هتحسن 1% من 1% اللي أنت محسنه قبل كده. فبيناقش الفكرة دي وبيشرحها بطريقة مبسطة وجميلة. وبيناقش طبعا مرة قال لك لو خدت سنت ولا خدت 30 مليون دولار هتختار مين فيهم. فصراحة في أفكار وحاسبها لك، هو حاسبها حسبة صحيحة، مش مجرد قصص كده والسلام. خلينا نحطه ممكن تشوف له ملخص أو تقرأه. أنا هحطه هنا في أول الكتب دي أو هنا في آخر الكتب دي. أوكي، بعد كده معانا Atomic Habits. ده يا جماعة نفس الكتاب، نفس ريتش داد ونفس العادات السبع الناس الأكثر فعالية. الكتاب ده معمول له صخب إعلامي وتسويق كبير قوي، والناس كلها بتاخده عشان مستني أقرأ حاجة جديدة، حاجة أنا مقرأتهاش قبل كده. الراجل بقى هيناقش قصة العادات الذرية بقى، يعني إيه عادة ذرية، ويعني إيه تعمل عادات صغيرة في حياتك وتحسن حياتك وحياتك تختلف رأسا على عقب. تقرأ الكتاب تتصدم، والله حرفيا تتصدم. مفيهوش اي حاجه جديده، كتاب عادي جدا جدا جدا. ما اعرفش الناس دي لغايه دلوقتي طايرين بيه من الفرحه، والله العظيم ما اعرف. احيانا بحس المشكله فيا انا. قرات الكتاب ده مرتين الصراحه، بس ما فيهوش اي حاجه. برضو نفس المشكله بتاعتي مع، يعني انا هقرا الكتاب ده الكاتب عربي ممكن شويه يعجبني، بس مشكلتي مع الكتاب الاجانب القصص والحاجات اللي بيستشهدوا بيها يا جماعه ممله. يعني ايه كره قدم امريكيه ومدرب مش عارف بيسبول ومش عارف ايه الحاجات دي اصلا احنا ما عندناش هنا. فانا ازاي هحب الكتاب ده؟ وتنميه بشريه كلها الصراحه يعني. مع احترامي ليك يا جيمس كالر، انا هحط الكتاب ده ممكن تسمعه وانت بتعمل حاجه او احطه هنا، بس حاسس ممكن تكون يعني ابقى ظلمته شويه لو حطيته هنا، مش عارف. انا هحطه هنا الصراحه. لكنود إسلام جمال، وهنا سأسكت كثيرا. برضو لكنود من أكثر الكتب اللي لمستني، قرأتها أكثر من مرة. كان إهداء من أختي، الله يجزاها كل خير. والله الكتب اللي جات لي هدية كتب فظيعة الصراحة. يعني جورج أورويل ده هدية، أو 40 هدية، ولكنود هدية. أحطه الصراحة لكنود من أفضل الكتب. إسلام جمال بيناقش قضية النعم الموجودة في حياتنا، وازاي نحس بالنعم ديت، وازاي نقدر هذه النعم ونحمد ربنا سبحانه وتعالى عليها بطريقة مفيش أجمل ولا أروع من كده. إسلام جمال معظم كتبه رائعة الصراحة. في كتاب تاني فاتتني صلاة، وفي كتاب تاني اسمه زاد. فالكتاب ده رائع والله. لو عايز تقرأ أي كتاب، يعني لو عايز تقرأ كل الكتب دي، بس أنا أختار لك كتاب واحد أو أختار لك 3 كتب يكون من ضمنها لكنود. آخر كتاب معانا اوكي، واغنى رجل في بابل، محطوط مرتين. اوكي نحطه مرة تاني. طبعا صديقي العزيز، ومن هنا نكون وصلنا لنهاية التقييمات. دي تقييمات لأغلب يعني أنا قرأت كتب أكتر من كده، بس حبيت أجيب كتب من جميع الأنواع والأصناف. والكتب برضو اللي معظم الناس بتتكلم عليها، عشان في فعلا كتب فيك والله فعلا معمول لها تسويق فقط ليس أكتر. نتعلم منها إزاي نسوق لحاجتنا مش أكتر يعني. وفي كتب فعلا تستاهل إن أنت هتقرأها. كل التقييمات دي من رأيي الشخصي أنا فقط، وملهاش أي علاقة بجود ريدز ولا التقييمات العالمية. معرفش أصلا، يعني شفت في البداية كنت بمشي على تقييمات الجود ريدز والحاجات دي، لكن الآن أعتقد إن أنا الحمد لله يعني وصلت لحساسية فكرية، أعرف أنتقي لنفسي أقرأ إيه وما أقرأش إيه. فالكتب دي كلها عن تجربة شخصية، وشخص قرأ أكتر من 200 كتاب، ويعني عندي الحمد لله من المعرفة اللي تخليني ممكن أقيم. وممكن أي كتب حطيتها فوق ممكن تكون دوت حاجة بالنسبة لي أنا، بس أنا مديها كده عشان لمست حاجة جوايا. وممكن أي كتب حطيتها تحت أنا ما كنتش فاهمها وتكون مشكلة فيا. بس كنتم في أتوميك كايزن، تحسينات صغيرة مستمرة بفضل الله تعالى وتوفيقه تتحول إلى نجاحات باهرة. في أمان الله.